عندكم crème fraîche liquide في الفريجيدير تاعكم، على بالكمش واش ديروا بها. Eh ben شوفوا، شوية تاع البصل مع شوية تاع الزيت، شوية تاع الزبدة كما تعلمنا، ديروا هكذا une fondue تاع البصل تاعكم. ليترا ديروا واحد زوج مغرفات معمرين هكذا في مقله، تفرغوا la crème تاعكم كاع لداخل. Hop، شوية تاع ملح، كتروش بزاف parce que راح ديروا réduction، donc راح ينقص وتكونسونطرا. ومن بعد الا حبيتوا تزيدوا شوية لا ناقص الملح تقدروا تزيدوا شوية ملح. شوية تاع الزعتره، وحده توم باش نكهو bien. تقدروا même تحطوا شوية تاع الرند الا حبيتوا تزيدوا une épice، زيدوا une épice. شعلوا عليها النار، خلطوا كلش bien هكذا لداخل. نار قاويه، جيبوها à ébullition تغلي، ومن بعد نقصوا النار تاعكم complet، خلوها تنقص النص، réduction بالعقل، نار هادية، وتخلوها تبقبق وتهبط، تخرج لكم هكذا. شوفوا شغل كريم تشبه la béchamel ب les morceaux تاع البصل الداخل، حاجة بنينه بالبزاف. خلوها في الفريجيدير تاعكم هادي، شوية تاع les pâtes ترموا عليهم، ديروا la sauce تاعكم واجدة للدراري ولا n'importe qui تعجبو، تقدروا ديروا بها بزاف حوايج. La crème réduite ب les oignons. كيفاش طيبوا les pâtes تاعكم؟ حاجة simple. شوفوا قدره تغلي بالماء، دوك ندير لكم زوج les fusillés و spaghetti، parce que spaghetti راكم تعرفوا دائما مشكل كي ديروهم في الماء. ديروا الماء تاعكم يغلي، حطوا فيه شوية زيت زيتون قطرة برك. اللي يقول لك لا لا، كاين اللي يقول لك ايه انا نحب نحط زيت زيتون، parce que دائما من بعد يلصق شوية في la pâte ويكونوا ساهلين باش تحلوهم باش ما يتلاصقوش مع بعضهم. Voilà، دائما تملحوا الماء تاعكم باش les pâtes تاعكم تملحوا للقلب. تقدروا ديروهم هكذا ولا تقدروا تنكهوا ثاني الماء ديالكم. انا دائما نحط الروند، impossible ما نحطوش. تقدروا تحطوا الزعتره الا حبيتوا، mais كي ندير les pâtes ديالي وحده توم ماشي حاجة كبيرة، وحده توم وحده رند دائما يعطوني لكم هكذا. نحكموا spaghetti par exemple، spaghetti تاعنا voilà، حكموا سباغيتي تاعكم normal. ما لازمش يكون عندكم الماء قليل، ولا دائما الماء يكون minimum 3 خطرات اكثر من ال volume تاع les pâtes اللي حديروهم، sinon غير يدخلوا les pâtes يبرد الماء كذا، لا لازم الماء يعاود يولي يغلي تمتم. هم ليك les pâtes ديالكم حطوهم داخل، ما تسيوش تكسروهم ولا كذا، غير يدخلوا يدبالوا شوية، بعد تحكموهم وتدوروهم غير بالعقل هكذايا يدخلوا لداخل. Hop، ومن بعد تخلطوا شوية باش سيباريوهم. Les fusillés كيف كيف direct في الماء يغلي. خلطوا ثاني voilà. دائما تقراو ال paquet تاعكم، ça dépend اللي خدم les pâtes على بالو شحال عاصيين ال blé اللي فيهم شحال عاصي هو يقول لكم. Donc تشوفوا en général تلقاو 8 دقائق حتى 14 دقيقة، ça dépend. لا قريتو 8 دقائق هنا 8 دقائق، ندير 8 دقائق. شفتوا comme كاين بزاف الماء عاود ولا يغلي تمتم، نديرو 8 دقائق ونستناو. Donc كي يجوزو 8 دقائق تاعكم ما تيزيتيوش، تحكموا سباغيتي وحده تنحيوها وتشوفوا est-ce que طايبه ولا لا. لا en général كما راكم تشوفوا صعيبة باش تشوف، mais كاين نقطة برك لداخل اللي مازال ما طابتش والباقي كاع طاب على برا. هذه هي al dente كما يسموها. ثم في la dent ديالك اللي تحس باللي كاين عفسه مع الاخر كاع هاي تقرمش، donc ما ولاتش عجينه وراهي طايبه. حكموا الكسكاس تاعكم الفنار تاعكم ونصفيو كلش، غير تصفيو شعلوا عليها الماء بارد. وعلاش؟ Parce que السباغيتي تاعكم راهم يكملوا يطيبوا، لازم تحبسوا la cuisson sinon يكملوا يطيبوا بلا ما تعوموهم في الماء، ماشي حاجة مليحة parce que يسخنوا هذاك الماء ويكملوا يطيبوا. لازم الماء يكون يمشي من العين عليهم، تجوزوهم تغسلوهم في الماء هذاك وتحبسوا la cuisson تاعهم. Voilà، بعد يكونوا واجدين باش تسربيوهم ب la sauce وكدايا. كي تعاودوا تسربيوهم تقدروا يا تسخنوهم مرة اخرى في كاش ما يغلي الا خدمتوهم العشية، ولا حبيتوا تحطوهم directement تقدروا تحكموا un wok ولا مقلة، تشعلوا النار. La crème تاعنا اللي درناها، réduction de crème بالبصل، سباغيتي تاعنا. دوك imaginez داخل هنا كاين الثوم، كاين كدا، كاين déjà منكهه الحالة، déjà فيه البنه، وسباغيتي تاعكم طايب بالماء اللي فيه البنه وكلش كدا. Donc à la fin ما كان حتى بنه تنقص، هذا ما ينقص هذا ما ينقص، يتجمعوا مع بعض ويعطوكم حاجة بزاف قوية. Voilà، و la crème هي اللي تعاود تسخن السباغيتي تاعكم. Voilà، 2 دقائق طبسي تاع les pâtes تاعكم واجد باش ينتكل. شوية تاع فلفل كحل من الفوق، شوية تاع ملح من الفوق، واش ما حبيتو ديروا garniture واش حبيتو. Voilà. Les champignons frais. نقول لكم الحقيقة، حتى ل 21 كي كنت في الجزائر jamais شفت champignons في حياتي frais هكذايا في البايط، oui mais frais jamais شفتو. دوكا راني نشوف باللي عندنا les champignons، باللي كاين، باللي même كاين des producteurs تاع champignons تقدروا طيبوا les champignons frais. ما نقدرش ناكلهم انا les champignons في باطا، كي نعرف le goût تاع champignons frais كيفاش يقدر يندار. نوريكم كيفاش بريباريوه simple. OK، كاين par exemple الابيض، وكاين هذا chestnut ولا champignon marron، simple و efficace. دائما تنحيو هدايا ال pied ديالهم parce que عاصي، parce que ما ينتكلش مليح. ديروه في كاش bouillon تاع الخضرة، ولا ديروه في كاش la sauce، ولا في كاش soupe باش ترحيوه، oui mais ما تقدروش طيبوه تاكلوه هكذا comme une garniture. Donc تحكموا تجبدوه هكذا يتنحى direct من الفوق. نوريكم كاش تقطعوا les champignons تاعكم، نديو صغار كبار moyens باش تشوفوا كاع تقدروا ديروا. الكبار انا en général هكذا نحب نقطعهم en longueur، حب يكونوا طوال وشابين باش نديرهم sautés. Surtout هادوما les marrons كي يتحرقوا يدوا la couleur هذيك، يولي عندهم même شوية goût تاع اللحم، فيهم goût شباب تاع اللحم. الموس تاعكم دائما يديكم دورين. Hop، الصغار هادو بيوضه يجوني بزاف بنان كي نقطعهم على 4 هكذايا، parce que شادين رواحهم كتر من ال gris. قطعوهم en quartiers هكذايا، تقدروا تسوطيوهم تاني يشدوا la couleur يولوا شابين بالبزاف. المقله تاعكم ديروها تسخن bien، شوية زيت زيتون، اللي يحب يدير الزبدة، الزبدة تمشي بزاف مع الشامبينيون، حاجة بنينه بالبزاف. دائما الملح تاعكم، فلفل الكحل تاعكم، لازم تخليو المقله تاعكم تسخن bien مع les champignons. وعلاش؟ وكان ديروهم في مقلة باردة تدخل فيهم الحرارة غير بالعقل والماء يبدا يخرج directement. Alors que واش حبوا نتوما c'est الماء يخرج plus tard، باللي الضربة الاولى contact الاول مع المقله تاعكم لازم يكون سخون سخون باش يتحرقوا على برا ويعطوا لكم هذيك البنه تاع الحريق كيما كيطيبوا اللحم. تقدروا تخلوهم فيهم الماء donc يجوكم شوية هكذا mâchouillés كذا، ولا تقدروا تخلوا ينشفوا اكثر الا حابين ديروا بهم حاجة واحدة اخرى، الا حابين تزيدوا ترجعوا لهم liquide ولا. دوك نشوفوا هاي المقله تاعنا سخونة. Voilà، تقدروا même تخلوها تسخن اكثر حتى البخار يبدا يطلع، mais bon ماشي حتى تحرق الزيت، parce que الزيت ثاني كي تسخن بزاف بزاف تحرق وماشي مليحة ليكم صحتكم ولا l'estomac تاعكم. دوكا على ال place شوية ملح شوية فلفل الكحل، حاجة مليحة بالبزاف مع les champignons الثوم، شوية تاع ثوم هكذا وحده باش تنكه كلش. تقدروا ثاني تقطعوه رونديلات وترميوه لداخل. المعدنوس مقطع باش تكملوا به الشامبينيون، حاجة بنينه ثاني. الزعتره ثاني دائما تلعب دور، حطوها لداخل. Voilà، hop تحكموا المقله تاعكم هاك وجبد اللور وجبد اللور وجبد اللور وجبد اللور، حاجة سهلة. تبعوا ال mouvement، تخلوا كلشي يهبط لتحت ومن بعد ديروا غير un petit crochet هكذا باش ترجعوا لعندكم. Mais الا ضربتوا crochet fort بزاف يخرج لبرا، ولا ضربتوا كروشي بزاف ضعيف ما يصرى والو. Donc لازم تشدوا ال rythme تاعكم تونطرينيو باش ديروهم شوية sautés هكايا. كي تشوفوا باللي داروا la couleur bien تقدروا تنقصوا لهم في النار وتخلوهم يطيبوا شوية. دوكا les champignons تاعكم هكذا déjà بنان، ومن بعد. تقدروا ديروا لهم بزاف حوايج، شوية تاع les oignons sués، oignons fondus، يمشوا معاهم بزاف، حاجة بنينه. غير هكذا برك تقدروا تسربوهم garniture. La crème fraîche تقدروا تحطوها directe هنا، ولا une réduction de crème اللي تكونوا خادمينها، تجي très bien مع les champignons. كثروا منها هكذا، ديروا une sauce les pâtes تاعكم، les escalopes de dinde تاعكم. Voilà، بصحتكم.